حبوباتي، سلام عميراتي، أزول فلاكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. أزول في قشيشين، مرحبا بكم على la chaîne، مرحبا الجديدين، مرحبا القديمين، مرحبا بكم عميراتي. لاول مرة تشوف قناتي ما تنساوش ديروا لي abonner ورفعوا الجرس باش ان شاء الله كل ما نحط لكم فيديو جديدة توصل لكم. وقبل ما تشوفوا هذا الفيديو فضلا وليس امرا حبسوا كيما راكم، روحوا قبل ديروا لي j'aime، ديروني j'aime، لازم ديروني j'aime باش تعاونوني ويطلع الفيديو تاعي. حبيباتي فضلا وليس امرا j'aime للفيديو باش تحفزوني باش نزيد نمد لكم وصفات اكثر، فيديوهات اكثر. وليت لكم بفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. اليوم نوريكم بزاف منكم نهار درت لكم صابون الحجرة قلتوا لي تيزيري ديري لنا صابون تاع الماشينه، ما يكون غير خاطركم ندير لكم صابون الماشينه، ندير لكم صابون اليدين، واش حبيتو، المهم برك تنجحوا في الوصفة. donc حبيباتي من اليوم ما تزيديش تشري صابون الماشينه، علاش عليك تخسري 70 60 الف؟ non، تبعوا هذا الفيديو تولي محترفه فيه وبارطاجوه كامل. وبالنسبة لهاد الوصفة ماشي انا اللي اخترعتها من راسي، لا لا يا البنات، هاد الوصفة موجودة في اليوتيوب ça fait longtemps، بصح انايا جربتها العام اللي فات ونجحت فيها، نسيت كامل باش نبارطاجيها معاكم، لو كان ما فكرتونيش والله غير نسيت. المهم عميراتي نخليكم مع الفيديو مع الكواليس، كلش فيديو عفوي. تحقوا bassin احمر، bassin احمر، bassin احمر، ما كاينش bassin احمر ما ينجحلكش الصابون. تقشيشين حوجو bassin تزكواخ، ما ماشي تزكواخ تجرب كنت يا سي صابون الكل. كانتش الباسينه حمراء الصابون لا ينجح. هنا راح نوريكم واش تحتاجوا في هذه الوصفة. هذا نقولوا له حنا بالقبيليه صابون القالب، صابون القالب بالعربية صابون الطرف. voilà شوفوا انا شريت هاد la marque تاع سيدو ولا شنو تاع تيست، هذه تيست. المهم اي صابون كيما تقدروا تستعملوا هذاك تاع بكري، بصح انايا شريت هذا تاع savon Marseille، هذا grave هايل، دايولا مارسيليا، هذا تاع مارسيل يعني روعه من بكري استخدموه هايل. وشوفوا انا شريت النوعية هذا مكتوب سيدو مزيل للبقع، مزيل للبقع، le prix تاعو 13000، 13000. يعني انا دركا راح نسحق نستعمل واحد برك. هادو شريتهم قلت ندير quantité كبيرة، بصح كيما حبيتو نتوما كي نهار اللي تجربوا جربوا quantité ديروا واحد برك، ومن بعد ما حبيتش كنت رايحة ندير quantité كبيرة، بصح ما حبيتش on sait jamais، راني خايفة تغلطوا في الوصفة ولا تزيدوا ولا تنقصوا، donc راح ندير لكم قالب واحد هاوليك. وعندي الخل و la râpe هايليك la râpe تعرفوها كامل. هنا كي تشوفوا هذا كي تروحوا كي تشوفوا هنا اللور كي تشروه تعرفوا باللي يديروه للماشينه و même temps يديروا به يعني يحكوا الحوايج باليد. هاوليك بالعالي مانيش حابة الصوت يعني نسرع الفيديو باش تفهموا très bien. البنات يا البنات انا حابة ناكلو، قولوا لي شكون اللي تحب تاكل الصابون؟ donc تضحكوا عليا بصح انا هكذا كي نشم ريحتو نحب ناكلو. شوفوا واحد الريحة روعه. هاوليك راح نرابي كامل هاد الصابون داخل هاد الباسينه، استعملوا بيدون، استعملوا واش حبيتو. تقشيشي نطفغ صابوناكيا كنت زمتل كي كي تسراح الغوزه كي بالطوب في ساعة في l'odeur بالطوب. كنت شوفوا حبيباتي قلت لكم فيه واحد الريحة روعه هاد ال rose، donc راح نرابيه كامل. اللي حبات doubler la quantité doubler، بصح قلت لكم la première fois de préférence تستعملوا برك شوية باش تشوفوا. هاوليك حبيباتي بعد ما سكرفجتو كامل في la râpe شوفوا كيفاش خرج. هاوليك الله يبارك ريحتو دايرة حاله. انا خيرت هذا تاع الورد ال rose يجي grave هايل، ريحتو هايلة. دوكا حبيباتي نرفد هادوك زوج لترات ونص تاع الماء اللي يكون يغلي ونديرهم داخل. قلنا زوج لترات ونص. واحد الريحة ما شاء الله. ماشي. نرفد ال fouet تقشيشي نطفى fouet ونبدا نخلط. ما تزيدوا تشروه من برا، ما تخسروا دراهمكم. تقشيشين الله يبارك كي تسرح ريحه ينس. وخلطوه بالخلاط اليدوي، normalement ال fouet اسمه الخلاط اليدوي. ما تحبسوش الخلط. البنات واش راح ندير؟ راح نخليه هكذا حتى يبرد تماما، لازم يبرد هذا الخليط يبرد. كي يبرد نوريكم كيفاش راح يولي، ثم راح يبرد وتشوفوا كيفاش راح يولي، ومن بعد نكملوا الطريقة. الخليط نتاعي شوفوا كيفاش ولا، هاوليك في قشيشين مقلتين في غوغل ومونيا وكيفاش ولا. شوفوا ولا حجره، ولا حجره. هاوليك شوفوا، ديروا يدكم هكذا، شوفوا كيفاش راهي تدخل. تقشيشين مقلم تمشي غوغل اسمي تجي ساعة. هنا حبيباتي خليته ساعة كاملة حتى يعني تجمد. شوفوا ندخلوه ساعة كاملة، كي ديروا هكذا يديكم عرفوا بلي c'est bon. واش راح ندير له؟ زدت غليت ريتله ونص تاع الماء واحدة اخرى، راكم تسمعوا ريتله ونص تاع الماء في قشيشين داكي راني غاسه ريتله ونص كمان. يعني كي تجمد فهموا مليح، نحب نهضر لكم كلش en détail باش تفهموا وما تغلطوش. شوفوا البنات قلنا مع الاول درنا له زوج ريتلات ونص، دوك راح نزيد له ريتله ونص. هاوليك يلا mixeur وراح نميكسيه كامل. تقشيشي نطفى ال bras mixeur اف ميكسيرك كامل. عميرتي لو وصلتوا لهنايا حبسوا كيما راكم قبل ما نكمل لكم la recette. اسمعوني مليح، حطوا كامل واش كاين في يديكم، اسمعوني واش نقول لكم. شكون فيكم مازال ما انضمتش الى شركة نيو فيزيون انترناسيونال، الشركة اللي راني نخدم فيها والشركة اللي الله يبارك دخلوا بزاف بزاف الناس فيها. هذه الشركة حبيبتي الدخل تاعها اسبوعي، يعني في سمانه يخلصوك في سمانه مبلغ يبدا من 1,800,000 لحتى 7.5 ملايين. يعني انت اللي راح تحدي السقف الاسبوعي تاعك واش حبيتي. وهذه الشركة عبارة على منصة تعليمية تبيع دروس الدعم لولادك، تبع نفس المنهج الدراسي اللي يقراوه ولادك في المدرسة. اولي وليدك مسكين كاش نهار بعيد شهر يكون مريض، يكون في القسم ما يكونش concentré، وهذا الشيء اللي ولادنا كامل يعانوا منها، يكون مريض ما يكونش concentré، يكون فاتو الدرس، عنده ال retard، يفوتوا هذاك الدرس ما يقدرش الاستاذ يعاوده له. كي يوصل للدار اعطي له تليفون يلقى نفس الدار ويفهموا اي وقت ما حبوا. عبارة على دروس تشريهم لولادك يبداو من السنة الثالثة ابتدائي حتى البكالوريا. يعني عندك وليدك يقرا الباك شري له الباك، عندك وليدك يقرا مخصوص في ال maths شري له maths، عندك وليدك يفوت ال BEM شري له BEM. ما تقولوليش تيزيري خلاص العام رانا في اخر السنة. non حبيباتي، تعلموا ولادكم تبريباروهم à l'avance، بريباريوهم لسبتمبر. واش فيها مديلو تليفون au moins يكون عن يدي فكرة وشنو هما الدروس تاع العام الجاي اللي راح يقراهم. هكذا ان شاء الله كي تكون la rentrée في سبتمبر ان شاء الله غير يبدا الاستاذ في الدرس وليدك يكون يا حسرة، يكون هذاك الدرس فهمو وتعلمو ويبدا يبارتيسيبي ويوصلوا الامتحانات الله يبارك. يجيب علامات مليحة هكذا تفرحي، يفرح باباه. donc au lieu مسكين ما تبعثيه لبرا يقرا في les écoles privées مخصوص ال maths، مخصوص français، مخصوص، شري له باقه تعليمية فيها كلش، un bouquet فيه كلش. وزيد هاد الدروس من طرف اساتذة اكفاء، يعني ماشي من ولا، اساتذة عندهم l'expérience. وكاين تالي الحساب الذهني الصوروبان، وكاين اللي ما عندهاش ولادها تقدري حبيبتي تشري اللغات اللي عندهم français، espagnol، anglais، حاجة شفتي مخصوصة فيها اشريها. والمليحه الحاجة اللي grave مليحة اللي هي انه كي تقراي هذاك الدروس ترفدي التليفون تاعك تقراي، كي تكملي تقرايهم تطلبي منهم يديروا لك امتحان. هذاك الامتحان يمدولك به ديبلوم مؤهل تقري فيه في les écoles privées. انا عامية الدبلوم تاع شركة New Vision معترف من طرف الدوله، يعني تدي الدبلوم تاعك تروحي لاي école privée راح يدخلوك تقراي. donc حبيبتي واش راكي تستناي؟ شكون اللي راح يمدلك 1,8 مليون 7 ملايين في سمانه؟ non، لازم تجيبيها نتيا، بصح à condition كاين حاجه، انا ما نكذبش عليكم، ما نقولكمش تدخلوا برك يخلصوكم، لا لا. باش الشركة تبدا تخلصك مطلوب منك اولا تشري هذيك les cours، وتزيدي تجيبي اربعة من الناس يشرو معاك ثاني كيما شريتي نتيا يشرو معاك، ثماك الشركة تبدا تخلصك على زوج الاولين، وبعد تزيدك على زوج الثانيين، ومن بعد كذلك هذوك هما لازم ثاني يجيبوا، لازم يجيبوا ثاني هما هكذاك. و à chaque fois نتيا، à chaque fois الشركة تخلصك كي شغل راح ديري تولي مسوقه حره، يعني مندوبه مبيعات، كي شغل راكي ديري اشهار لهاد الشركه، تجيبي لهم الناس يشرو عندهم. d'accord البنات؟ المهم حبيباتي نتوقف هنا، نولي الوصفة تاعي. راح نخلي لكم في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت ال groupe تاع الواتساب، راح تدخلوا فيه وتلقاوني، تلقاو les admins تاعي، ان شاء الله نفهموكم كلش. هاوليك هنا تقدروا تزيدوا تجروه اكثر كيما تقدروا تخلوه هكذا. شوفوا دوك كي راح يبرد يزيد راح يولي سوا سوا كيما تاع برا نشروه. هنا في هذه المرحلة نحبس. واش راح ندير؟ رفدوا كاس، استعملوا الخل الابيض اللي فيه الكحول، هاوليك ال vinaigre blanc، هاوليك الخل الابيض، فهمتوا البنات؟ خل الكحول الحموضيه، يعني اي خل عندكم. المهم الا ما عندكمش هذا استعملوا هذاك الخل الاخر. الدور تاع الخل وشنو هو؟ معقم تاع الملابس، ويخليكم هاد ال produit اللي درناه. حبيباتي هنايا le rôle، الدور تاع هذا الخل الابيض معقم للملابس، راح يعقم لكم هذوك الملابس، و même temps راح يخلي الصابون تاعكم يشد مده طويله. donc راح ندير الكاس الاول، نوع من الخل عندها، هاوليك درت الكاس الاول، خلطت الكاس الزوالو، نكمل نخلط. ما تخافوش، على بالكم ما كاينش الريحة تاع الخل، على خاطر الريحة تاع الصابون راح تتغلب على الريحة تاع الخل. on sait jamais تقولوا بلي يجي فيه ريحه الخل، لا لا. شوفوا كيفاش راه بدا يتجمد، شوفوا زوج كيسان تاع الخل. قلت لكم ما تخافوش، ما راحش تخرج الريحة parce que الصابون ريحته قوية. شوفوا كيفاش ولا. نخليه يبرد شوية ونعمرو في القرعة وتشوفوا كيفاش القوام تاعو الاخير كيفاش يخرج. تقشيشي ناس تجرب السمير، c'est bon باين سولير تجرب السمير شوية افعمرا غتولي متمشره يوعد. وهنا يا حبيبتي كلمسه اخيرة اللي راهي حابة تستعمل هذا منعم ومعطر للملابس، هذا يتباع 10,000 وحده. الريحة يا البنات، انا خيرت هذه تاع نسيم البحر. شوفوا grave grave هايل، يعطي واحد l'odeur لحوايجك يبقاو نضاف 100%، ماشي برك. هنايا اللي حبت دير شوية، انا نضيفو كاضافه فقط، نتوما ما ديروش، اللي حبت يعني اللي حبت ديرو كاضافه ديرو. هاوليك دوك نعمرهم. ونخليه يتجمد هنا داخل القرعة. كيف نقشيشينا في عمرها القرعات هكذا البنات، ديروه في الدار. 13,000 راكو درتو l'affaire، 13,000 ما تزيديش تشري صابون تاع الماشينه ب60 70,000. كملت toujours comme d'habitude، 2 تاع الصباح 3 تاع الصباح، انا نصور les vidéos في الليل، ما نقدرش. نصور لكم فيديو في النهار، impossible. في النهار داخلين خارجين، des fois ما يكونش، donc حتى يرقدوا كامل في الليل باش نلقى روحي ونصور. Voilà، donc حبيباتي هاوليك الليل، غدوه صباح كي نوريكم le résultat final كيفاش راح يتجمد وكيفاش يخرج كيما تاع برا سوا سوا. البنات اللي يسقسوني على la robe نتاعي، شوفوا حبيباتي à chaque ما نحط فيديو ما تبازيوليش على la recette ولا تبازيولي على les robes نتاعي تيزيري منين تخيطيهم. Les robes نتاعي كامل كامل اللي راكم تشوفوهم في les vidéos تاعي من عند la couturière تاعي جورجو لازو. جورجو لازو يا البنات جاية هنايا في la région تاعنا في بويره. نخلي لكم هذا هو الفيسبوك تاعها اللي راهو يبان لكم la page تاعها avec des prix raisonnables. Les prix تاعها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا والله يا البنات jamais خلاتني. شوفوا وكاين بزاف بزاف les robes ان شاء الله نلبسهم معكم ومن بعد ماشي دوكا. Donc اللي راهي حابة تكوموندي la robe نتاعي هذا هو numéro téléphone، عيطوا لها وقولوا لها، وعندها التوصيل كامل الولايات. راح نبعث لكم شهر، انا اللي راح نبعث لكم شهر مع service ياليدين. Donc حبيباتي شوفوا عجبني هذا ال détail اللي دارتو، هاوليك شوفوا ال détail اللي دارتو، هي هنا kabyle ومن بعد دارت له هنايا une touche la touche moderne. شوفوا بهذا ال tissu شابه. وصلت الى ختام الفيديو. شوفوا الله يبارك quantité تاع صابون واحد خرجني quantité كبيرة. استعملوا هذا، استعملوا اي نوع من الصابون حبيتوه نتوما. شوفوا الله يبارك. Donc حبيباتي هذا هو ال résultat، نتمنى تجربوه كامل. غسلوا تشوفوا هذا، surtout هذا تاع سيتو، تشوفوا كيفاش الله يبارك الريحة هايلة. Donc نتلاقاو معكم في فيديو اخر ان شاء الله الى حيانا ربي. دمتم في رعاية الله وحفظه. ما تنساوش ديروا لي j'aime وتخلوا لي تعليق وبارطاجيو الفيديو تاعي. مع السلامة.